لو نقعوا لي نوميات يحطون عليهن شوية ثلج اكضهم بيدي. ابو عبد الله، تتذكر الحسين؟ والله العظيم يحطون لي قلاص الماي بيدي والثلج. اتذكر عبد الله الربيع، اتذكر سكينة، اقول هاي المحرومين من الماي واحنا نشرب الماي، شلون نشرب الماي؟ والله بصافن على قلاص الماء، اقول اشربه ما حرام حلال، انا اشرب الماي. اولاد ابو عبد الله ما شربوا الماي، يجي رمضان اصوما وحق فريخاتي يحطون اللبن قدامه والشربه تقضي صلاة، اباوع عليه ما اقدر اشرب الماي. مصيبة هي. يعني سكينة عباس عمي عباس يقول ايش تردين؟ يقول ماي، ماي هذا الماي. زين عبد الله الرضيع ايش ننسى؟ ايش ننسى يا اخوي؟ ايش ننسى؟ واحنا هسه نشرب الماي، يعني ايش سوينا؟ سوينا احنا سبيل القدر وحال اختي. اي سوينا احنا يا ابو عبد الله، يا ابو عبد الله. والاشد من هذا زينب. زينب المدلله اللي ما حد شاف خيالها، زينب اللي يروح الحسين اذا قامت تطلع بالليل بيمينها العباس وقدامها علي بن ابي طالب ومنها ابو الفضل. زينب تنسبي بتعيني والله. يا حسين، يا حسين، يا عباس، يا عباس خذوا قدر حدهم. يا ابو فاضل، يا ابو فاضل، يا ابو فاضل. خذوا غدري والله. خذوا غدري.